ويرني محمد عامل الشيخ وني أبيضون. الحمد لله حق حمده، أفضل ما ينبغي لجمال وجهه أحمده سبحانه لا أحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه، فربكم أهل التقوى وأهل المغفرة. عباد الله، اعلموا أن خيرية الرجل لا تقاس بصلاته وصيامه فحسب، بل لا بد من النظر في شيمه وأخلاقه وتعامله مع الخلق. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفاحشا، وكان يوصي أصحابه بحسن الخلق. قال يوما لمعاذ: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. فاتقوا الله عباد الله، وحسنوا أخلاقكم، وعاملوا الناس بالخلق الحسن، وأحبوا لهم ما تحبون لأنفسكم. وفي الحديث قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ثم صلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المزداة، على إمام الخلق وسيد المرسلين، كما أمركم بذلك العزيز الحكيم. فقال عز من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10.